حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي؟ من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه؟ من لي غيرك ربي معقود فيه رجايا. لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. يا مجزلا بالعطاء لا حول لي كي أحال إليه، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي؟ يا من لقلبي شفاء من كل داء خلقت دواء، من لي غيرك ربي يشفيني يا مولاي؟ لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم،